بس عادي. تقول الذئب ما يتروض صح؟ وهذا شنو؟ شلون يعني شي؟ تعال اكلمك انا. يقولون انك ما تتروض صح الكلام؟ تاكلون؟ يس جو سيت ايت مي. بقول هذا الكندي الذئب. اوه دب قام هي تعال هنا يلا قام. What did you do? كم يلا دب خلاص خلي استاذ يلا تعصب يا ولد عليك يا ولد عاد يا ولد روحك سيمبا يا كوبي يلا سيمبا كمو هاي سيمبا I like it. شوف يوسف عصفر شوف يوسف شوف هذا الاسد تعال ايش تبين؟ قولي شو تبين؟ قولي لهم ايش تبين؟ ترى على فكرة عضة الضبع عن دبل عضة الأسد يعني لازم تكون حريص وياه بس العيوز هاي غير هذه غير.
على 100 سنة اليوم. عافية. سنة. وين نروح؟ نتمشى بهالطريقة؟ انت فنان. ما شاء الله عليه، دائما شفتها. هادي فنان. يلا مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، باي باي باي. يلا في السيارة. أنا أبوك. وقعد لا طالع، وقف ايدك. لا تزف، لا توقع فلك. يوم ايدك. يلا يلا يلا